يا عيال من حركة الحكم برشلونة بيفوز وبالغش. جول! هي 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 هي. كيف حسبها غش؟ مين بهدف هذا؟ اي والله صح. يود كيف عرفت؟